بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة الفرنسية، السنة 5 ابتدائي. نستكمل إن شاء الله مع le présent de l'indicatif de quelques verbes. Le présent de l'indicatif de quelques verbes، يعني البريزون كما نقول الحاضر de l'indicatif بما يساوي عندنا الحاضر، بما يساوي عندنا في اللغة العربية المضارع. فهمتي؟ au présent de l'indicatif يعني في البريزون، ملي تنصرفوا شي فعل في البريزون لي فيرب دي بروميي جروب، يعني الافعال ديال المجموعه الاولى. شنو المقصود بها المجموعه الاولى؟ كيف الاخر كيكون او ار، يعني الافعال اللي تنتهي ب او ار. اذا في البريزون دو لانديكاتيف لي فيرب دي بروميي جروب، يعني الافعال ديال المجموعه الاولى نون با لي ميم تيرمينيزون، يعني ان هاد الافعال ديال المجموعه الاولى اللي تنتهي ب او ار انهم ما تتكونش عندهم نفس لي تيرمينيزون، ما تتكونش عندهم نفس النهايات. حنا غنشوفوا مثال. ils prennent eux، يعني انهم تياخذوا eux à la première et à la troisième personne du singulier. à la première et à la troisième personne du singulier، يعني في الاول والاخر ديال المفرد. دابا الا خدينا هنا لو فيرب طومبي كما تنشوفوا، عندنا لا بروميير بيرسون جو طومب، وعندنا لا تروازيام بيرسون دي سينغولي بطبيعه الحال. اذا لو فيرب طومبي عنده او ار، تنحيدوا هذيك او ار وتنوضعوا هاد لي تيرمينيزون تنشوفونا. اذا بطبيعه الحال مع جو الفعل غينتهي ب او، مع تي الفعل تينتهي ب او اس، ولكن إيل مع لا تروازيام بيرسون دي سينغولي بطبيعه الحال، لان هاد المجموعه الثلاثه، هاد لي تخوا بيرسون اللي تنشوفونا هادو راه دو سينغولي يعني ديال المفرد. من هنا لهنا غنبداو نتكلموا على الجمع. فهمتوا ولا لا؟ ملي تنقول جو يعني انا بوحدي، ملي تنقول تي يعني انت او انتي يعني بوحدك ماشي جمع. ملي تنقول إيل او ال او اون احيانا يعني تنتكلموا على واحد المفرد اللي في الغائب، ولكن انطلاقا منه فو إيل يعني تنتكلموا على نحن، انتم او انتن، هم او هن. اذا بطبيعه الحال تنتكلموا على المجموعه، اذا بطبيعه الحال هنا تنتكلموا على مجموعه ديال الاشخاص. انطلاقا من هنا تبداو نتكلموا على مجموعه ديال الاشخاص، سواء كان المتكلم تيتكلم على نفسه ومعاه مجموعه ديال الاشخاص، اذا تيتكلم على نفسه وعلى الناس اللي معاه تيقول نحن، سواء ان المتكلم تيتكلم على واحد المجموعه امامه يعني تيستثني نفسه، اذا هنا تيقول فو انتم، سواء ان المتكلم تيتكلم على واحد المجموعه ماشي قدامه ولكن في الغائب، ولكن مجموعه ديال الاشخاص ياك بدال يكون شخص واحد. اذا هنا تنتكلموا على الجمع. اللي عندنا في الدرس ان لي فيرب دي بروميي جروب انهم تياخذوا او مع لا بروميير بيرسون ومع لا تروازيام بيرسون، ولكن دو سينغولي يعني ديال المفرد. عندنا هنا جي écrit une phrase يعني انا اكتب جمله au présent. j'écris une phrase au présent يعني انا اكتب جمله في الحاضر à la troisième personne du singulier مع الضمير الثالث ديال المفرد ياك، à la troisième personne du singulier يعني غنصرفوها مع il بمعنى آخر أو elle avec chacun يعني مع كل chacun de avec chacun de verbe يعني مع كل الأفعال. هنا فهمتي verbe كاينة في الجمع. هنا تنشوفوا الأفعال اللي عاطينا هما هادو، عندنا بليي، عندنا شونجي، وعندنا طومبي. بليي اش غنقولوا؟ جو شنو هي بلي؟ بلي يعني تانا تتني شي حاجه. اذا جو يلا شفنا دابا جو بلي، جو بلي طبعا الحال غنحيدو او ار، ومادام اننا غنصرفو مع الضمير الاول بطبيعه الحال غنخليو غير او. اذا جو بلي، اذا جو بلي ياك. جو اذا بلي ها تي بلي تي بلي شنو عندها في الاخر؟ او اس او اس. il بلي شنو عندها في الاخر؟ او ها نو نو بليو نو بليون vous فو pliez ها il il plie il بلي. شونجي اش غنقولوا؟ je change جو شونج je change ها il change ها nous changeons
Pour changer, il change. طومبي اش غنقولوا؟ Je tombe. Hein? Tu tombes. Il tombe. Nous tombons. Vous tombez, il tombe. il tombe. إذا بالنسبة للفيرب بلي بطبيعة الحال في البريزون دو لانديكاتيف غنقولوا جو بلي، tu plies، il plie، nous plions، vous pliez، il plie. بالنسبة للفيرب شونجي يعني غير، جو شونج، tu changes، il change، nous changeons، طبعا حتى نخليو او باش ما نقراوهاش nous changeons، vous changez يعني أنتم تغيرون، il change يعني هم يغيرون. إذا نجي نكتب فراز au présent، غنكتب واحد الجملة في الحاضر à la troisième personne du singulier avec chacun de verbe يعني مع كل الأفعال. إذا شنو غنقولوا هنا؟ Il plie une feuille. il plie une feuille. إذا il plie une feuille. هنا changer elle change. elle change. Il change des élèves. elle change des élèves. نتكلم عن elle مثلا هي تغير. elle change ses vêtements مثلا هي تغير ملابسها. tomber. Il tombe. il tombe. il perd son équilibre et il tombe. le verbe perdre يعني فقد. إذا il perd يعني هو فقد son équilibre يعني توازنه et il tombe هو سقط. je souligne dans les phrases suivantes يعني أنا أسطر في الجمل التالية يعني عندنا جمل وغنسطروا على شي حاجة فيها. les verbes conjugués et j'indique leur يعني غنسطر على الأفعال شنو المصرفة يعني غنسطر على الأفعال اللي مصرفة et j'indique وغادي نشير ياك leur infinitif et j'indique leur infinitif وغنشير l'infinitif ديالها. شنو الانفينيتيف؟ يعني الأصل ديالها ملي تتكون ما مصرفاش. إذا عندنا الجملة الأولى شنو هي دي؟ Que penses-tu de ton groupe de travail? Qu'en penses-tu de ton groupe de travail؟ عندنا الفيرب Penser. عندنا الفيرب بونسي. شنو هي بونسي؟ فكر. إذا que penses-tu de ton groupe de travail يعني ماذا تفكر أنت في مجموعتك ديال العمل، مجموعة عملك، فهمتي؟ ولكن هنا عندنا دو طون جروب يعني في مجموعتك الخاصة بالعمل، فهمتي؟ يعني ماشي مجموعة عملك، ماشي العمل ديالك، هنا تنتكلموا على لو جروب هو اللي ديالك، فهمتي ولا؟ إذا كو بونستي دو طون جروب دو ترافاي. إذا ماذا تفكر أنت في مجموعتك للعمل؟ يعني شنو المقصود؟ يعني أشنو النظر ديالك في المجموعة ديال الأشخاص اللي تيخدموا معاك، فهمت ولا؟ يعني شنو النظر ديالك في المجموعة ديال الأشخاص اللي تيخدموا معاك، سواء كنتي مثلا في واحد المباراة، سواء كنتي في واحد المجموعة ديال التلاميذ مثلا عطاكم الأستاذ واحد العمل تقوموا به، شنو النظر ديالك في التلاميذ اللي معاك؟ مثلا مجموعة أخرى مثلا فيها تلاميذ ربما أقوى أو أقل، إذا أشنو النظر ديالك في المجموعة اللي معاك؟ إذا كو بونستي دو طون جروب دو ترافاي، إذا ماذا تفكر أنت في مجموعة عملك؟ المقصود ما رأيك، المقصود هنا ما رأيك في مجموعة عملك، فهمت ولا؟ إذا هنا جو سولين دون لي فراز سويفونت لي فيرب كونجيي. إذا علاش غنسطرونا؟ على بونس. جو سولين بونس يعني غنشيرو لانفينيتيف الخاص بها. سي لو فيرب penser. C'est le verbe penser. À quelle heure te lèves-tu le matin d'un jour de classe؟ شنو المعنى ديال هذه الجملة؟ À quelle heure te lèves-tu le matin d'un jour de classe؟ يعني اش من ساعة te lèves-tu؟ C'est le verbe. شنو الفيرب هذا؟ C'est le verbe lever. C'est le verbe se lever. Se lever. lever يعني أنك أنت تترفع شي حاجة. lever هذا هو الفرق بين
لي فيرب اللي تيكونوا عاديين ولي فيرب برونومينو تنزيدو لهم سو. فهمتوا ولا؟ هاد سو بطبيعة الحال راه تتصرف مع تو تتولي عندنا تو، هذيك سو تتولي تو. تو توليف يعني أنت تستيقظ أو أنك تقوم من مكانك. فهمتوا ولا؟ لو جور دو كلاس مقصود به يوم دراسي. فهمتوا ولا؟ بحال تنقولوا اليوم ديال القسم، يعني اليوم اللي تمشي فيه المدرسة. كيس كون فا سوليني دون سيت فراز؟ Je souligne à te lever. Te lever. Te lever. Ah, te lève. On va souligner tout simplement. Te lève. C'est le verbe se lever. إذن à quelle heure te lèves-tu le matin d'un jour de classe؟ يعني في أي ساعة أنت تستيقظ؟ ياك لو ماتان يعني صباح يوم دراسي. طبعا الحال كما قلنا لو فيرب لوفي أنك ترفع شيئا. لوفي المقصود به أنك ترفع شيئا. مثلا الأستاذ يقول لكم لوفي لي دوا، ارفعوا الأصابع. لوفي لي دوا يعني ارفعوا الأصابع، ياك؟ أو لوفي لي ما يعني ارفعوا الأيادي، ياك؟ ولكن عندما نقول لوفيفو المقصود يعني قف من مكانك، أو مثلا استيقظ. إذا بطبيعة الحال تنتكلموا على لو فيرب لوفي وتنتكلموا على لو فيرب سو لوفي، ونفس الشيء نفس المعنى بطبيعة الحال تنطبق على كل الأفعال اللي تحتمل هذا المعنى. بحال دابا لو فيرب ترومبي. ترومبي كيلكا يعني أنك تتغلطوا. قدرت يعني أنك توهم شي واحد. ترومبي كيلكا يعني أنك تتغلطوا. ولكن سو ترومبي المقصود بحال وهمتي نفسك، بحال أخطأت نفسك. المقصود أن الإنسان يخطأ، هذا هو المقصود سو ترومبي. هو بطبيعة الحال ما عمر شي واحد غادي يخطأ نفسه، ولكن أن تتاخذ هذا المعنى. مثلا تقول أو جو ترومب يعني أنا غلطت، أنا غلطت. فهمت ولا؟ إذا بحال أنا خطأت نفسي. ولكن أنك تقول جو ترومب مثلا مصطفى، المقصود أنني غلطت. فهمت ولا؟ يعني أنني وهمت بشي حاجة. إذا حتى لا نطيل نكتفي بهذا القدر. حياكم الله وإلى لقاء قريب بإذن الله.